بشرى مديحة، ايش قالت لك الدكتورة؟ قالت ما يصير عندك اطفال بتاتا، وانا ما اضم عليكم. وانا شلون بالله اظل هيجي؟ انا زلمة اريد اطفال، اريد بزريه. من الاخير انا راح اخذ عليك مرة، ايه. بعد بكيفك، بس كل شي بيد رب العالمين. تفضل. اخوي عطية، خابراني المدير وقال انت مفصول من الدوام. بما الله. لا والحظ. اخوي عطية، باقي 25 مليون مال بيت. في مال الله. الله كريم. طبعا الله كريم، الله كريم لان ما اعطاك اطفال حتى يرحمك، حتى ما يخليك تحير بعيشتهم وحاير بعيشتنا انا وامك. شفت يا عطوة، كل شي وإله سبب.